يعطيكم ألف عافية. وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون من الوصفات المميزة. اليوم رح نعمل مع بعض الراشوف الأردني، وإن شاء الله اليوم رح أعمل وصفة الراشوف على طريقة أمهاتنا. بتمنى كثير إن أقدر أفيدكم بالفيديو. تابعوا معي وتعالوا نشوف طريقة العمل. أول إشي هون رح نحضر للعدس. بالنسبة للعدس هون رح نحتاج كاس من العدس اللي استخدمته هون هو العدس البني اللي بتكون حبته صغيرة، بيحكوا له العدس البلدي. رح أغسل هون العدس كثير منيح، رح أنقعه بالمي الباردة. مدة النقع رح تكون ربع ساعة. بعد ما ننقع العدس هون رح أصفيه كثير منيح بالمصفاي، ورح أنزله هون بالمي السخنة ورح أسلقه. بالنسبة هون لسلق العدس بدنا إياه يكون نص الاستواء حتى يكمل الاستواء باللبن. طبعا الريم رح يظهر على الوجه هون رح أشيله ورح أتركه هون على نار عالية حتى يستوي عندي نص الاستواء. وأول ما يستوي على طول بصفيه وبخليه على جنب. الخطوة اللي بعديه هون رح نحضر للجميد. بالنسبة للجميد هون استخدمت الجميد الأردني اللي بيكون على شكل إحجار. طبعا هون أنا الجميد نقعته قبل بليلة، نقعته بالمي الباردة، تركته طول الليل. وثاني يوم هون رح أبلش أكسر فيه. طبعا رح أكسره بالسكين حتى يصير معي قطع صغيرة. بالنسبة للجميد في ناس بتحب تمرسه بهاي الطريقة، وفي ناس بتحب تستخدم خلاط الكوكتيل. طبعا هون أنا رح أعمله على خلاط الكوكتيل للسرعة. رح أنزل القطع الجميد مع المي، وبعديها رح أخلطهم كثير منيح حتى يذوب مع الجميد. هون تقريبا أخذ مني مدة 4 دقائق. كنت أطفي الخلاط أريحه شوي وأرجع أخلطه حتى أتأكد إنه ما في أي إشي من قطع الجميد. رح أحط هون مع الجميد كاستين من لبن الزبادي، وأكيد ممكن تستخدموا الرايب. اللبن هون بيعطي حموضة حلوة للجميد. رح أرجع هون أخلطهم كثير منيح مع بعض. مدة الخفق عندي هون رح تكون دقيقتين. رح أورجيكم إياه هيك عندي بعد ما خفقتهم. هلا هون رح أنزله بالطنجرة. طبعا رح أستخدم المصفاي حتى أصفي اللبن وأتأكد إنه ما في أي إشي من قطع الجميد. في حال هون طلع معكم قطعة من الجميد بترجعوها على الخلاط، بتحطوا شوية مي وبترجعوا تخلطوها حتى يذوب معكم تماما. هيك عندي اللبن صار جاهز. هلا هون رح أحطه على الغاز ورح أغليه. طبعا هاي الخطوة كثير ضرورية، لازم نغلي اللبن مع الاستمرار في التحريك. طبعا هون بنغلي اللبن حتى لما نيجي ننزله على الحبوب إنه ما ياخد معنا وقت في الطبخ. هيك عندي طبعا اللبن صار جاهز، بخليه على جنب. وهلا هون رح أحضر للراشوف. رح نحتاج هون في البداية طبعا السمن العربي، حطيت معلقة كبيرة. إذا ما حبيتوا تستخدموا كل الكمية سمن عربي ممكن تحطوا زيت الزيتون، بس الأطيب إنه ينعمل بالسمن العربي. رح أحط هون حبة من البصل. طبعا عندي هون البصل مقطع مكعبات، استخدمت حبة كبيرة. بقلب البصل وبتركه حتى يتذبل. بهاي الفترة هون رح أحكي لكم عن الجريش اللي أنا استخدمته. بالنسبة للجريش هون طبعا استخدمت الجريش اللي بيكون مطحون طحنة خشنة. بما أنه عندي هون الجريش مطحون طحنة خشنة لازم أنقعه طول الليل. في حال كان مطحون عندكم الجريش طحنة ناعمة بتنقعه ساعة واحدة. طبعا هذا بيعتمد على نوع الجريش اللي انتو رح تستخدموه. بالوصفة هاي رح أحتاج كاستين من الجريش. طبعا قبل بليلة غسلته كثير منيح، نقعته بالمي الباردة. طبعا المي غطت كل الجريش، وهيك عندي بعد ما نقعته حبات الجريش عندي هون فتحت. هلا هون رح أصفيه كثير منيح من المي، وبعديها رح أنزله فوق البصل. طبعا عندي هون البصل اتذبل ما أخذ معي لون. برجع هون بقلبهم كثير منيح. ورح نحتاج كمان هون المي. طبعا عندي المي هون لازم تكون مي ساخنة. رح أخلي الجريش هون عندي يستوي تقريبا ربع الاستواء. لازم تخلوا الجريش يستوي عندكم شوي ربع الاستواء أو نص الاستواء قبل ما تنزلوا اللبن حتى إنه ما يغلبكم. طبعا هاي الخطوات هي بتسهل عليكم طبخ الراشوف. أول ما أحس عندي هون الجريش طبعا حبته استوت عندي هون نص الاستواء، على طول بنزل العدس. هون طبعا العدس بعد ما صفيته من المي، والأفضل هون إنه نصفي العدس ما تحطوه في ميته حتى ما يتغير معكم لون اللبن. بقلبهم مع بعض،
بتركهم تقريبا مدة دقيقتين وبعديه هون بنزل اللبن. طبعا عندي هون اللبن كان ساخن لما نزلته فوق الحبوب، بحركهم كثير منيح. ورح نحتاج كمان هون من المكونات بالوصفة هاي الحمص. استخدمت هون كاس من الحمص الحب، نقعته قبل بليلة، غسلته كثير منيح، بعديها سلقته ونزلته فوق الحبوب وهو مسلوق. بقلبهم، ورح أحط هون كمان لتر من المي الساخنة. عن الراشوف هون لازم يكون مثل الشوربة، لأنه رح نتركه على نار واطية حتى تكمل عندي هون الحبوب الاستواء. بالنسبة للبهارات اللي رح أحطها هون مع الراشوف، رح نحتاج حواجة المنسف، حطيت هون معلقة كبيرة. الملح هون بيعتمد على نوع الجميد انتو رح تستخدموه، أنا هون حطيت معلقة كبيرة، يعني الملح هون حسب الذوق. تركتهم هون على نار واطية حتى تكمل عندي الحبوب الاستواء، ورح أحضر بهاي الفترة للبصل. بالنسبة للبصل هون رح نحتاج طبعا السمن العربي، حطيت معلقة كبيرة، ورح نحتاج حبة كبيرة من البصل قطعتها شرائح. بقلب البصل كثير منيح مع السمنة حتى البصل عندي هون ياخذ اللون الذهبي. طبعا عندي هون الغاز بنص المرحلة كان على الواطي حتى انه ما يحترق معنا البصل. اول ما ياخذ عندي هون البصل اللون الذهبي بشيله بحطه على جنب، ورح انزل هون الزيت اللي قليت فيه فوق الراشوف. رح أحكي ملاحظة بالنسبة للبصل، في ناس بتحب تحط نص كمية البصل مع الراشوف وتغليها، بيرجع لكم، بس أنا هون البصل بحب إني أزين فيه. وفي ناس كمان بتحب تحط سن ثوم مع السمنة وتحطها مع الراشوف، هاي يعتبر ذوق شخصي. في بيوت بتحب تقدم الراشوف مع الثوم، وبيوت ثانية عنا في الأردن بتحب تقدمه مع البصل، بس عنا الراشوف الأصلي إحنا بنستخدم مع البصل المكرمل. رح أحكي هون بالنسبة للتقديم، في ناس بتحب إنها تفت خبز بالصحن وتحط على الخبز الراشوف، أكيد بيرجع لكم، بس إحنا هيك بنقدم الراشوف لحاله، بنقدم فوقيه البصل المقلي، وبنقدم كمان جنبه البصل الني الأخضر والجرجير. ما شاء الله طعم ونكهة الراشوف جدا شهية، الريحة عبت البيت. طبعا الراشوف هو من الأكلات الشتوية اللي كثير معروفة عنا، بنعمله أكثر شي بعد المنسف. كان يزيد عنا شوي من لبن المنسف، كانوا أهالينا يطبخوا الجريش مع العدس والحمص ويحطوا لبن المنسف. الراشوف أطيب مع لبن المنسف لأنه فيه من نكهة اللحمة. راح أحكي بالنسبة للجريش، في حال مش متوفر عندكم أكيد ممكن تستخدموا البرغل الخشن اللي إحنا بنستخدمه مع المجدرة. وصفة اليوم هي من تراثنا، بتمنى كثير إنها تعجبكم، جربوها وأعطوني رأيكم فيها. وبتمنى كثير إنه الفيديو عجبكم، وإذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي والاشتراك فيها. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.